تبارك الرحمن، شزين. هنا تقول الصمت. هلا حبيبي، هلا والله، هلا. استريح استريح. يبغى انا اكبر منك. وخر بس وخر. وين يوخر؟ يوخر، انا اكبر منك. شو ما كيف يعني؟ شلون انا يعني؟ اكبر منك، انا اكبر منك. ما يجي هو هنا. انت يبي على اليمين، هو يبي على اليمين، يبي على اليمين هو. انا اكبر منك يبا، وعارف انا يبا اكبر منك وافهم وانا. دقيقة معالي، دقيقة. صغير عقل، صغير عقل. دقيقة نفسي. دقيقة دقيقة، انت اكبر من، اوكي ذي كلنا معتمدينها، انا اكبر منك. بس ما فهمت انا انت اكبر من شو اللي تبي يعني؟ انا اقدم في الاعلان وتاخذ استشاراتي. اي تعال اقعد مني يبا. ما قد مني ليه؟ قبل ما حزن. قام خليه يقعد محلك. قام والله 12. احد قال لكم يبا تجون بسيارتي من الدمام، انا يبي له شهر يلا ينسى. عشان الاعلان يمشي ولا شباب. قام قام.